السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بصحه جيده. في هذا الفيديو ديال اليوم غادي ندويو على الببغاء الشمسي ولا الصولاي كما كنقولوا ليه بالدارجه ديالنا. غادي نعرفوا كيفاش نفرقوا بين الذكر والنشوه، منين الاصل ديالو، شحال الاثمنه ديالو، وكيفاش طريقه التزاوج ديالو. الاصل ديال الببغاء الشمسي كيجي من امريكا الجنوبيه، وهذا الببغاء كيقدر يعيش اكثر من 30 عام. كيعيش 30 عام في البريه، والا كان في الاقفاص يقد يعيش اكثر. بالنسبه للطريقه كيفاش نعرفوا الذكر والنشوه، ما يمكنش تعرف بالعين، ضروري خاصك دير لهم لا دي ان ديالهم. وبالنسبه للاثمنه ديالو، وليدات الحيمه ديال الدريساج دايرين بين 3000 درهم 3500، شي حاجه مدريسيه هكا كتراوح الأثمنة بين 4000 درهم حتى 5000 درهم. وكوبلات خدامين كيبداو من 6000 درهم 7000 درهم 8000 درهم، وانت غادي على حسب الزويجه اللي غتاخد، شحال العمر ديالها، واش فيه شي خدامه ولا لا، فهمتي، على حسب المواصفات ديالها. وهو صراحه بالنسبه للهضره كيهضر كيقول شي كلمات، نخلي لكم فيديو ديالو كيقول شي كلمات. بيبو بالنسبه للماكله ديالو، اي ببغاء عادي ممكن تاخد ليه هذيك التخليطه ديال البذور اللي كيعطيو لي بيروكي، ياك تعاونوا بالخضر والفواكه. ومن الاحسن الا كانوا عندك شويه ديال الحشرات بحال دوت القبابيش، هو تعطيه ليهم، حيت خاصهم هذاك بروتين حيواني، حيت في الطبيعه كيتغداو حتى على الحشرات الفواكه والخضر والبذور. وبالنسبه للناس اللي باغيين يفرخوه، القفص المناسب ديالو تقدوش خدموا بقفص ديال الكالوبسيت. القفص ديال الكالوبسيت سيباري ديال الكالوبسيت مزيان، الا كان كبر كاع من الاحسن. وبالنسبه للبراكه ديالو، ممكن تخدم بالبراكه ديال البيروش اكولي، هذيك اللي كتجي على شكل راه نخلي لكم التصويره ديالها هنايا، خدامه ليه مناسبه. وبالنسبه للعمر فاش كيوجدوا، هما كيبداو الخدمه على عامين. وشحال كيفرخوا تبارك الله، الا تهلا يشوف فيهم وهزيتو الولاد قبل ما يكبروا، ممكن يفرخ لك حتى 4 المرات في العام. ذكرنا معلومات عليه والايجابيات ديالو انه فضولي، كيلعب، زوين بزاف، اللون تبارك الله. شو الحناك حمرين، هي منين جات هاد الببغاء الشمسي، حيت وجهها هانتوما كيشبه الشمس، كيدوي كيقول كلمات، هادو كاملين ايجابيات. من السلبيات ديالو هو الصداع فيه بزاف اكثر من لي بيروكي الكبار، وتقريبا هذه هي السلبيه الوحيده اللي فيه. تبارك الله، ما شاء الله، صراحه ببغاء يستاهل التربيه، وزوين وصغيور، لاطاي ديالو تقريبا ديال الكالوبسيت، يعني زوين تبارك الله. والقفز الا بغيتي تربي غير واحد مدريسي هكا، راه قفز صغير يصلح ليه، ماشي مشكل. بحال دابا هذا انا كاع ما كنستعمل القفز، كيبقى في الدار.